Hola mis alumnos, bienvenidos. Yo soy Nasruddin, profesor de la lengua española. السلام عليكم. معكم أستاذ اللغة الإسبانية الأستاذ نصر الدين. والدرس تاع اليوم اسمه expresar consejos. واش راح نشوفوا في هذا الدرس؟ راح نقسموه لتروا بارتي. راح نشوفوا expresar consejos con el infinitivo, expresar consejos con subjuntivo y expresar consejos con condicional o bien potencial. Voilà, mis queridos alumnos, كما قلنا لكم اليوم راح نبداو دركا expresar consejo con el infinitivo. عندنا هادو هما لي زيكسبريسيون اللي نستعملوهم باش نقدموا النصيحه. عندنا es aconsejable, es recomendable, es mejor, es preferible. هاد لي زيكسبريسيون قلنا نستعملوهم باش نعبروا على الكونسيخو. عندنا هادو ثاني سي دي فيرب، الفيربو aconsejar, el verbo recomendar et el verbo sugerir. هادو ثاني سي دي فيرب اللي نستعملوهم باش نعبروا على الكونسيخو. بوين نروحوا لا دوزيام ايتاب. لا دوزيام ايتاب واش تقول لنا؟ كي نصيبوا هاد لي زيكسبريسيون وما نصيبوا والو هنايا. صافو دير وشنو والو؟ هذه هي لاكي. كي ما نصيبوش لاكي هنايا نصيبوا ديريكتومون لو فيرب موراها، توجور نحطوا موراها الفيربو ان الانفينيتيفو، يعني ما نصرفوش الفعل. نروحوا لي فيرب. عندنا لي فيرب قلنا كونسيخار، ريكوميندار، سوخيرير. هنايا اكزومبل te recomiendo, le aconsejo, os sugiero. شوفوا هادو اللي سطرت لكم عليهم، هادو يسميوهم pronombres del complemento indirecto. هادو هما سي لي برونون تاع لو كومبليمون انديريكت، هما مي تي لي نوس اوس اي ليس. هادو نستعملوهم مع لي فيرب اللي قلت لكم عليهم، هاد لي تروا فيرب كيف نفس القاعده كيما هنايا. كي يجي لو فيرب هدايا تاع الكونسيخو كيكون موراه ديريكتومون لو فيرب، توجور لو فيرب يجي في الانفينيتيف. نروحو نشوفو دي زيكزامبل. عندنا لو بروميي اكزامبل es aconsejable ir de vacaciones. هنايا رانا نشوفو es aconsejable يجي ديريكتومون موراه لو فيرب، راهو مصرف في الانفينيتيف، ما صرفناش. دونك يصبنا ديريكتومون لو فيرب خليناه في الانفينيتيف. اوسي عندنا لو دوزيام اكزامبل اللي مع لي فيرب te aconsejo hacer deporte. كلارو هنايا قالوا ننصحك باش دير لو سبور، بور فير لو سبور. نشوفوا لي فيرب هنايا. عندنا تي اكونسيخو كي جا ديريكتومون موراها الفيرب خليناه في الانفينيتيف. Et ahora pasamos a expresar consejo con presente subjuntivo. دوكا راح نشوفوا وقتاش نستعملوا لو بريزون دو سوبجونكتيف et le presente subjuntivo كي نعبروا على النصيحه ولا لا اكسبريسيون ديال كونسيخو. عندنا لي ميم زيكسبريسيون. هذه اس اون اوراسيون امبيرسونال. es aconsejable, recomendable, mejor, preferible. واش الفرق اللي راح نشوفوه هنايا؟ لكن تروماركيو يا الاولاد انه هذا الفرق هنايا زيدنا لاكي. هذه هي الحاجه اللي زادت. كي زيدنا لاكي لو فيرب اللي يجي مورا لاكي راح تبدل التصريف تاعو. كي تدخل لاكي نصرفوا الفيرب تو سامبلومون في البريسنتي سوبجونتيف تو سامبلومون. كي تكون ما كانش لاكي كيما شفنا من قبل نصرفوا لو فيرب في الانفينيتيفو. لا ميم شوز هنايا كيف عندنا اكونسيخار، ريكوميندار، سوخيرير، تي سوخيرو، لي اكونسيخو، اس اكونسيخو. دخلت لاكي يعني ماسكي ماس بريسنتي سوبجونتيفو. كي تكون ما كانش لاكي نديرو الانفينيتيفو. اكزامبلو es aconsejable que visites el médico. نشوفوا لو بروميي فيرب هاوليك هنايا في البريسنتي دي انديكاتيفو اس، لو دوزيام فيرب في البريسنتي سوبجونتيفو. يعني باش نلخصوا كي نصيبوا هاد لي زيكسبريسيون ولا لي فيرب، لو بروميي فيرب كيكون في البريسنتي دي انديكاتيفو ومن بعد تجينا كي، لو دوزيام فيرب نصرفوه في البريسنتي سوبجونتيفو. لا ميم شوز هنايا كي نصيبوا هاد لي فيرب سواء اكونسيخار ولا ريكوميندار ولا سوخيرير، كي نصيبوهم في البريسنتي دي انديكاتيفو وموراهم لاكي توجور نصرفوا لو فيرب اللي يجي موراهم في البريسنتي دي سوبجونتيفو. نروحو نشوفوا دوكا لو دوزيام اكزامبل. te recomiendo que repases los tiempos.
هنايا واش حب يقول لنا؟ يقول لنا بلي ننصحك باش تراجع لي طون. كلارو لي طون لوس تيمبوس اللي دائما نهضر لكم عليهم ونقول لكم هما صح، هما لا باز. هنايا رانا نشوفوا الفيربو ريكوميندار، وين راه مصرف؟ راه مصرف في البريسنتي الانديكاتيفو. كاينه كي لو دوزيام فيرب راه مصرف الفيربو ريباسار يعني ريفيزي، راه مصرف في البريسنتي سوبرونتيفو. دونك هذه هي القاعده يا جماعه. شفنا هنايا شفنا اكسبريسار كونسيجوس نel presente subjuntivo. Ahora pasamos a otro caso. فوالا هنايا راح نشوفوا اكسبريسار كونسيجو كون امبيرفكتو دي سوبرونتيفو، يعني حب يقول هنايا لو دوزيام فيرب راح يسيبوه يتصرف في الامبيرفكتو دي سوبرونتيفو. نروحو توجور نشوفوا لي ميم اكزومبل. الحاجه اللي تبدل لنا بارابور واش شفنا مع البريسنتي دي سوبرونتيفو لا كي راهي قاعده. الحاجه اللي تبدل لنا هما لي فيرب اللي نسيبوهم في لي زيكسبريسيون. هذا لي فيرب رانا نشوفوا في لا كونجوغيزون تاعها تبدلت. اكزومبل عندنا هنا سيريا ايرا. سيريا سي الفيرب سير راه كونجوغي في الكونديسيونال او بيان بوتيفيال. ايرا كيف et c'est le verbe ser راه كونجوغي في الامبيرفكتو الانديكاتيفو. لا ميم شوز مع هادو. واش حب يقول لنا هنايا؟ كي نصيبو هاد ليكسبريسيون لي فيرب اللي فيها فيرب سير سوا كونجوغي في الكونديسيونال او بيان في الامبيرفكتو الانديكاتيفو، ونصيبو لا كي توجور لو فيرب اللي يجي مورا لا كي يجي مصرف في الامبيرفكتو سوبرونتيفو. كلارو اوخو كي ما نصيبوش لا كي نفس القاعده اللي شفناها من قبل. مالغري نصيبو هادو كونجوغي في الكونديسيونال او بيان في الامبيرفكتو انديكاتيفو، ما نصيبوش لا كي لو دوزيام فيرب قلنا نصرفوه وين نصرفوه في الانفينيتيفو. نروحو كيف نروحو لي فيرب اللي هما اكونسيخار. عندنا هنايا اوس سوخيريريا. اوس سوخيريا عندنا هاد لي طون يتشابهوا شويه في لا كونجوغيزون الكونديسيونيل والامبيرفكتو الانديكاتيفو. واش هو الفرق بيناتهم؟ كونديسيونال بيردونا توجور نخليو لانفينيتيف ونديرو ايا اياس ايا اياموس ايايس ايان، والامبيرفكتو الانديكاتيفو نخليو راديكال صافي دير نحيو لا تيرمينيزون اللي هي ار ري ولا اي ار ري ولا اي ار ري ونزيدو ايا. دونك هذه هي لا ديفيرونس بيناتهم. كلارو دونك سيبنا هاد لي فيرب راه سوا كونجوغي في الكونديسيونال او بيان كونجوغي في امبيرفكتو الانديكاتيفو، ونصيبو موراهم لاكي نصرفو لو دوزيام فيرب في الامبيرفكتو سوبرونتيفو. دونك هنايا لاكي مهمه. كي ما نصيبوش لاكي نديرو ديريكتومون الانفينيتيفو، كي نصيبو لاكي نديرو امبيرفكتو سوبرونتيفو. نروحو نشوفو لي زيكزومبل. هزينا لي ميم اكزومبل تاع مقبل باش يعني ما نخلطولكمش لي ميم اكزومبل ونشوفو واش تغير. عندنا لو بروميير اكزومبل عندنا ايرا ولا سيريا، سوا تكون ايرا ولا سيريا aconsejable que visitaras el médico. هذا لو فيرب رانا نشوفو فيه راه كونجوغي في الامبيرفكتو انديكاتيفو ولا في الكونديسيونال. اوتوماتيكمون لو دوزيام فيرب راه مصرف هنايا في الامبيرفكتو دي سوبرونتيفو. كيف هنايا os recomendaría que repasarías los tiempos. هنايا الفيرب راه كونجوغي في كونديسيونال. عندنا كي لو دوزيام فيرب اوتوماتيكمون راح نصرفوه في امبيرفكتو دي سوبرونتيفو. دونك هذه يا جماعه. دونك الفعل الثاني دائما نشوفوا على حساب الفعل الاول. هذه هي على حساب التصريف تاع الفعل الاول.